السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. نتمنىكم تكونوا كاملين بكم بصحة جيدة وتكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله نحضر معكم واحد الكيك اللي هو خفيف وظريف ولذيذ بزاف، والمكونات ديالو موجودة في كل البيت. غيكون واحد المزيج ما بين عصير الحامض وعصير البرتقال وجوز الهند. كما كنعرفوا جوز الهند راه هو كيتواتى مع الحوامض. صدقوني هاد الكيكه عادي رائعه وخفيفه بزاف. ان شاء الله نشوفوا المراحل خطوه بخطوه باش تستق معنا هاد الكيكه على بركه الله. بالنسبه للمكونات عندي هنايا ملعقه كبيره ديال الخل، نصف كاس ديال عصير الحامض اللي ديجا انني صفيته، كذلك كاس لاروب ديال عصير البرتقال حتى هو صفيته، نصف كاس ديال جوز الهند اللي هو الكوك، كاس ديال السكر الخشن، كاس لاروب ديال زيت المائده، 3 ديال الملاعق كبار ديال بودره الكاكاو المر، 3 ديال البيضات كبار. عندي هنايا انا البيضات كبار، الا كانوا عندكم الصغار ديروا 4. ضروري يكونوا بدرجه حراره المطبخ. بالنسبه لقشره البرتقال انا حكيتها، لا عندكم الحامض ديروا الحامض ماشي مشكل، اما الحامض اولا البرتقال اولا خلطوهم بجوج. بالنسبه للملح رشيشه ديال الملح اللي تاع الذوق. بالنسبه للخميره دايره هنايا 2 اكياس من الخميره الكيميائيه، الوزن بيناتهم بجوج 16 غرام. عندي هنايا واحد كيس ديال فاني، ممكن انكم تستغناو عليه حيت ديجا دايرين قشور ديال الحوامض. بالنسبه للدقيق على حسب الخليط ان شاء الله، انا غنقول لكم شحال دخلت معايا هذا الكيك باذن الله. مهم البنات في اي اناء عندكم انا حطيت ديك 3 البيضات اللي هما كبارين، كما قلت لكم لا عندكم صغار ديروا 4 بدرجه حراره المطبخ. نحط فوق منهم كاس ديال السكر، وهاد الساشيه ديال فاني، وهاد رشيشه ديال الملح، قشره ديال البرتقاله، ونحركوا هاد المكونات مع بعض ان شاء الله. مهم البنات كما كتلاحظوا بالنسبه لهذا الخليط انا ضفت فيه 3 البيضات كما لاحظتوا، وكاس ديال السكر، وساشيه الفاني، ورشيشه ديال الملح، وخلطتهم مع بعضياتهم مزيان حتى داب ديك السكر معنا، وضفت نصف كاس ديال الحامض،
وكاس لاروب ديال عصير ديال البرتقال. ودابا ان شاء الله غنضيف كاس ديال الجوز اللي هو الكوك. هاد الكوك ماشي بالضروري يكون ديك الكوك عفوا النوع الممتاز، ماشي بالضروري ديك الميدم اللي كنديروا به الحلوى، واخا يكون عادي ماشي مشكل. المهم النكهه ديال الكوك اللي كتجي ما نقولكمش يعني غزاله في هذا الكيك. غنضيف الكاكاو اللي قلت لكم 3 ديال ملاعق كبار يكون مغربلين، ونخلطوا هاد المكونات ان شاء الله مع بعض. كما كتلاحظوا انا دخلت ديك نصف كاس ديال جوز الهند. دابا ان شاء الله غنضيف هاد الملعقه ديال الخل اللي كتعطينا الهشاشه للكيك ديالنا، وغنبقى نضيف الدقيق بالتدريج. انا هنايا عندي 2 كيسان ونصف، 2 كؤوس ونصف. المهم انا غنشوف شحال خدات معايا، نقدر نزيد نقدر نقص على حسب نوعيه الدقيق. هنا غنضيف الكيس الاول ديال الخميره زائد الكيس الثاني، ونخلط ونشوف باش نزيد الدقيق. البنات بالنسبه لهاد الكيكه هادي راه دخلت لي ديك 2 الكيسان ونصف، لان العبر اللي عطيته هو هذاك عبر صحيح. المهم على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي عندكم نتوما واللي كتستعملوه نتوما. صدقوني هاد الكيكه راه كتجي رائعه مع هاد الحوامض اللي استعملتهم، البرتقال والحامض وجوز الهند اللي هو الكوك وهذا الكاكاو. راه كيجي واحد المذاق روعه روعه ما تتشبعوش منه. المهم غنبدا نخلط حتى ندخل ديك الدقيق، نبقى من التحت للفوق، ما نحاولوا ما نخليوش ديك الدقيق، وان شاء الله نديروها في المول ديالنا وندخلوها للفران. انا غنستعمل المول ديال السيليكون، انا غنوريه لكم على شكل ورده. راه كيجي الشكل ديالو في التقديم رائع، ديك المول غزال. المهم ها القوام ديال البنات، هذا هو القوام ديالها، ما خفيف ما ثقيل. البنات هذا هو المول ديال الورده، راه كيجي الشكل ديالو رائع. رانا دهنته بالزيت، حاولوا دهنوا حتى هاد الحواشي دهنوهم بالزيت باش ما تجيو تقلبوا الكيك ديالكم ما يعذبكمش. المهم انا نحاول انني نصوب هاد الكيك، نعلي يدي شويه، نحاولوا نعليو يدنا، كل ما علينا يدنا كل ما مزيان. انا ما كنسخنش الفران، ما كنسخنوش، عندي الفران الغاز ما كنسخنوش. كندخل الكيكه ديالي والفران بارد باش كنخليها طيب على خطر خطره وطلع معنا على خطره. المهم البنات انا غندخلها الفران دابا. كما كتلاحظوا انا دايره هاد الطاوه هادي، اي طاوه عندكم، وعاد دايره هاد المول ديال السيليكون. غندخلها الفران كما قلت لكم بارد ان شاء الله مي طيب نشوفوها مع بعض. كما كتلاحظوا بالنسبه للكيك ها هو وجد معنا. دابا ان شاء الله غنحاول انني نسقيها بواحد نصف كاس ديال عصير البرتقال. الا ما عندكمش نتوما عصير البرتقال ممكن انكم ديروا واحد كاس ديال الماء ولا كاس لاروب، شي 3 المعالق كبار اولا 2 على حسب، وسقيوها بالسيرو ديال السكر والماء على حسب الموجود اللي عندكم. وان شاء الله عندي موليها من المول باش نزينها بخطوط من جوز الهند ونشوفوها في الصحن التقديم ان شاء الله. كما كتلاحظوا البنات هذا هو الشكل ديالها النهائي، كتجي روعه روعه روعه. صدقوني جربوها، راه هي في المذاق خطيره البنات. انا هاد الفراغات هادو اللي هنايا عمرتهم انا بجوز الهند. نتوما ممكن انكم ديروا لوز ايفيلي اولا لوز كونكاسي اولا كاوكاو ايفيلي اللي عندكم، اولا فيرميسي اللي عندكم بغيتو تزينوا به كتزينوا به. المهم كما كتلاحظوا جات غزاله وهشيشه بزاف. انا نقطع معكم واحد طريف باش تشوفوا الهشاشه ديال هاد الكيكه هادي اللي ما شاء الله
روعه روعه. كما كتلاحظوا غنهزها بيدي نوريها لكم، غزاله بزاف بزاف صدقوني. هاد الكيكه انا كتحمقني ملي كنديرها، وليداتي كتعجبهم. المهم ما تنساوش ديروا لايك وديروا اشتراك باش يوصلكم الجديد، ودمتم في حفظ الرحمن، والى وصفه قادمه ان شاء الله.